أن فضيلة الشيخ سماحة المفتي طارق مسعود قد تشرف قريبا من مكاننا هذا ليخطب بين الناس. كما قال تعالى في القرآن الكريم: فانكحوا ما طاب لكم من النساء مثنى وثلاث ورباع. الحمد لله الذي أبدأ به وبه يسير، إليه مرجعنا وإليه مصير، والصلاة والسلام على من لا مثيل له ولا نظير. أما بعد، يسعدني ويسرني أن أخبركم بما وقع في مسامعي أن فضيلة الشيخ سماحة المفتي طارق مسعود قد تشرف قريبا من مكاننا هذا ليخطب بين الناس. وأيضا قد جاء فضيلة الدكتور جاويد أحمد الغامدي حفظه الله ورعاه، عالم باكستاني، فوجدنا فرصة رائعة بديعة وأردنا أن نعقد مناظرة قيمة بين هذين البطلين حول موضوع: تعدد الزواج مفيد أم لا؟ فالآن نريد أن نقدم إليهما مأدبة فاخرة شهية لذيذة. فأنا أذهب إلى الطباخ وأتكلم معه أن ما هي الأطعمة التي يجيد طبخها. السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. أيها الطباخ، ما هي المطاعم التي تجيد طبخها؟ جميع الأطعمة التي تطبخ وتطعم في ولاية مهاراشترا أجيد طبخها. قدم قائمة الطعام. خذ هذا واختر ما تريد وما تشاء. نعم، هناك كثير من الأطعمة اللذيذة الشهية، لكن هذا الطعام أي غوش ماندا طعام لذيذ شهي، فما هي الأشياء التي تحتاج إليها؟ خذ هذه الورقة فأتي بما فيها. لكن استمع وتذكر، لا بد لك أن تطبخ طعاما يبردهما ويبرد أذهانهما بعد المناظرة الحارة. لا تفكر عن ذلك، إذا يأكلان الطعام فتقع الصداقة بينهما وينسيان كل شيء. فأيها المشترون، اذهبوا وأتوا بهذه الأشياء بسرعة سائقة فائقة. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام. أيها البقال، كيف الحال وما البال وكيف الأهل والعيال؟ لا تسألني مثل هذا السؤال أيها الصديق المحتال. هل عندك ملح وكركم ونعناء يا أخي الغال؟ يتوفر كل شيء يحتاج إليه الرجال، أنت ماذا تريد من البقال؟ الدقيق الأبيض والكركم والنعناع والكزبرة، لا مجانا بل بالمال. أين تذهب أيها الرجل بدون دفع النقود؟ هل أخذك النعاس أم الرقود؟ هل تحتاج إلى ضرب من الجلود؟ عفوا قد نسيت في هذا المقال. إياك أن تلحق زوجتك في وسط الطريق بالفقود. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. مهلا أيها الرجل، أنا أحتاج إلى شاهين البطارية للدماغ وهو التنبول. أي لا بأس فيه ولا حرج. فأخبرني أي لحم تريد؟ أي اللحوم تباع وتشترى في هذا الدكان؟ من لحم الفيل إلى لحم الفرق، كل شيء موجود متوفر هنا. أنت ماذا تريد؟ أريد لحم البقرة، ما هو ثمنه؟ الكيلو ب500 روبية. يا الله، ما طلبت منك الذهب والفضة ولم أشتريهما، فلماذا تبين قيمة الذهب والفضة؟ لقد بينت قيمة تشمخ إلى عنان السماء. صح أيها الأحمق، هذا الدكان ليس ليبيك، فإن تريد خذ، فإلا فارجع من هنا، فلن تجد أرخص من هذا في السوق كلها. من فضلك اخفض الثمن قليلا فإنه غال جدا. لا أكفف في الثمن شيئا. أي لا بأس، آخذه بهذا السعر. خذ. نعم شكرا. السلام عليكم. وعليكم السلام. ماذا عندك من الفواكه؟ نعم، عندي التفاح والموز والبرتقال والعنب والمانجو والرمان والبطيخ، كلها موجود. ماذا تريد أن تشتري؟ هل الفواكه طازجة؟ كيف تقول يا أخي؟ كل أولا وبعد ذلك تشتري، كلها طازجة وحلوة. أريد كيلو من التفاح والموز وقليلا من العنب والفراولة. تفضل. هل تريد شيئا آخر؟ لا شكرا. كم السعر؟ ربية 40 ربية فقط. تفضل، شكرا لك. أهلا وسهلا، مع السلامة.
أجلوا أجلوا تأخرتم جدا، أريد أن أطبخ. ماذا تفعل؟ لا تخللني بين هذا الفعل. أيها الأصدقاء، قد جاء الضيوف، تفضلوا بنا نحن نستقبلهم استقبالا حارا. تفضلوا بالجلوس. تفضل. بسم الله الرحمن الرحيم. فالآن أنا ألتمس من حضرتكم أن تبدأ هذه المناظرة. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونصلي على رسوله الكريم، أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الشيخ جابر غامدي والمستمعون الكرام، من المعلوم لديكم أن الرجال يحبون النساء ويميلون إليهن ولا يستطيعون العيش بدونهن. لذلك نرى كثيرا من الشعراء أنهم أنشدوا أشعارا كثيرة في شأن النساء ومدحهن. فلذلك أذن الله تعالى للرجال بتعدد الزوجات، كما قال تعالى في القرآن الكريم: فانكحوا ما طاب لكم من النساء مثنى وثلاث ورباع. نعم صحيح، ولكن الإباحة ليس بمطلقة، بل جاءت مقيدة بشرط عظيم. ولقد قال الله تبارك وتعالى: فإن خفتم ألا تعدلوا فواحدة. ماذا قال؟ فواحدة. فالعدل هو الأساس، وبدونه لا يتحقق مقصود الشريعة. كما قال الله تبارك وتعالى: ولن تستطيعوا أن تعدلوا بين النساء ولو حرصتم، أي ولو تمنيتم العدل بينهن وحبهن على السواء، فلا تميلوا، أي لا تحبوا كل المحبة فتذروها كالمعلقة. إن الذين ينكحون امرأتين أو 3 نسوة أو 4 نسوة يظلمونهن ويجفونهن، ولا يجوز الظلم، إن الله لا يحب الظالمين. لا، في الحقيقة اختلط عليك الأمر. أنت قلت إن من يظلم زوجاته فلا يجوز له تعدد الزوجات، بل أنا أقول لا يجوز لمثل هذا الرجل أن يتزوج امرأة واحدة أيضا، لأن كيف تعالج رجلا أن يتزوج امرأة واحدة وله علاقات حميمية مع النساء الأخرى؟ هل عندك جواب؟ هذه الماء. سنرى في هذا الأمر فيما بعد إن شاء الله. ليس عندك جواب. هل أحد منكم يريد أن يسأل شيئا؟ سؤالي من المفتي طارق مسعود: يا شيخ، أنا متزوج ومع أني أحب امرأة حبا لا مزيد له، وهي ابنة عمي، فماذا أفعل يا شيخ؟ تزوجها إذا، ليس بمشكلة. وإن تحب بعدها امرأة فتزوجها أيضا، وإن تمل بعدها امرأة أخرى فتزوجها أيضا، لا بأس. أما إذا تحب بعد 4 نساء أيضا فأعتقد أنك تركي، لا يمكن العلاج، راجع إلى الطبيب. نعم. هناك أحد آخر؟ نعم، من فضلك. سؤالي من جابر غامدي: إن تعدد الزوجات يؤدي إلى كثرة الأولاد، فإذا أرسلوا إلى معهد الإسلامي لتعلم اللغة العربية فكانت هذه طريقة فعالية في نشر اللغة العربية، وما رأيكم في هذا؟ كما قلت مرارا وتكرارا أن الإباحة ليس بمطلقة، بل جاءت مقيدة بشرط عظيم. ويا بني اجلس، هذا ليس بدليل. تمام، اجلس. فالطعام جاهز، فمن فضلكم قدموا. يا عزيزان، هذا الطعام معروف وشهير في ولايتنا، لذا طبخنا هذا لكما. وهذا الطعام له اسم خاص يقال في ولايتنا غوش ماندا. أرجو أن يعجبك هذا الطعام أيضا. تفضل يا شيخ. أين الطعام؟ ما شاء الله ما شاء الله، ما أجمل الطعام. جزاك الله. تفضل. فالآن أنا أعلن اختتام هذه الحفلة، فكل عام وأنتم بخير، فالسلام عليكم ورحمة الله.